كريم. الله يساعدك، قواك الله. قواك. اقول لك وين انت؟ بالبيت. تقدر تجي لنا شوي؟ بعدني توني قاعد اتورد اسبح. شوي شوي، دقيقة، 10 دقائق بس. المقدمة، اريد المقدمة مال شو اسمه، مال هذول ال 13,000 like اللي جت لنا هسه من ايام ولا التفاعل بالقناة. اي. اي، بس شوي اريد، ما دام انا ما تعرفني انت ما ادبرها. ها؟ قال هسه. هسه شوي، هي دقيقتين. يا خليني بعد اروح ما اسبح، توني فتحت عيوني، تدري ولا؟ زين، نجيك انا يوسف؟ اي، تعالوا. بالحسينية. اي، ان شاء الله تصوير وغير نصور ها. اي، بس الحسينية شوي ظلمة، الا بالجراج، تستحمل شوي؟ اي، لازم اسبح شاي، خو ما اطلع بوجهي هيجي. اي، غسل وجهك، بس غسل وجهك، انت وجهك هسه شنو؟ يلا خوش خوش، يلا خوش، يلا تعالوا تعالوا. يلا. يلا. يلا، هسه تونا جديد وصلنا. وحصريا من قناة منوعات للجنوب، لا تنسوا ال like والاشتراك في القناة. بس والله ترى كريم ما يدري بالموضوع كله. قدامكم اتصلنا، ترى ما يدري باي سالفه كلها، يعني خوف العالم هسه تقول متفقين وياه او شيء. لا، هسه احنا راح نصور لكم كل شيء، شلون نتفق ويا اخوه، نتفق ويا اخوه، شلون نتفق وياه وراح يساعدنا به. يلا خليكم ويانا. شوف بس عشان انا اصور من هنا، انت تجي تقول دائما إيه؟ مو قاعد طبعا، هو راح يسمع تو دقيقة، ما يسمع. خليني ترس، خليني ترس، والله كلها تعيد بس احسب. هلا والله حبايبنا، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ احوالكم؟ اموركم؟ ان شاء الله كلكم بخير. طبعا راح نسوي لكم حلقه كلش قويه. تحديات. تحديات. راح ندخل انا ويوسف ونشوف التحديات، وراح اختارينا تحديات راح نسويها، واذا عجبتكم التحديات اريدكم تكتبون بالتعاليق التحديات اللي تردونها، واذا عجبتكم الحلقه نسوي لكم حلقه ثانيه، حلقه ثانيه. بس اهم شيء لايكاتكم، لايكاتكم حبايبي، ونبدي بالتحديات ان شاء الله. من الصبح كلش. يا توني قاعد بالنوم والله توني. ها زين. يلا. اي، شنو بالله التحدي اللي راح تختاره انت؟ انت اختار، انت انا. انت اختار لي انت تحدي. اتحداك اشد عيونك. اي. اي شيء، قطعه شيء. اي. منطق مثلا بطلين من سفن وبيبسي. اي. منطق بطل معجون وتقول لي هاك سفن لو بيبسي، واذا ما جاوبت الصحيح شو اسمه عقاب. بس لا راجلي. اي شيء، كيف بعد أي كيف شيء. راجلي. لا تقدر تسوي ولا لا؟ يقدر اسويه. يلا. يلا. جبنا قطعه زين. يلا جيب لك قطعة وسد. جيب لك وسد. طبعا هاي جبت بيبسي. المشكل احنا نسميه سفن وبيبسي والقطعه. انا عطشان وقلبي حار، اريد ارتوي. تو قاعد يا اخوي ها؟ ادري شنو مدخلني غرفة اعدامات. شنو قوي لو شيء. لا، هذا هو شوف الزين. لا. ادري شنو وين، ادري جاهل بالقماط مثلا وضبرت لي هيك. يلا اذا 5 زمان راح احط الفيديو وانت شوف. إيه. طيب، الايد اليمنى شنو خليت؟ خليك على وقفتك كريم. إيه. لا قبل تقول هذا هيك، قبل تاخر، يعني ظل مش فيه هيك. اصبر طيني مجال خلينا نحكي. يلا، واحد، اثنين، ثلاثة. هيدي بالايد اليمنى يا سفن لو البيبسي. يعني اخذ الشيء اللي اختار اسمه لا. بالايد اليمنى. إيه، لا. انت حاط اثنين بيدي، حاط اثنين بيدي. طيب اياه. اثنين. وانت قل لي شنو يبدا. اختار اول شيء السفنه. هذا مو تحدي. هذا. ينتقم منكم ان شاء الله. هذا ولك طرقع عنا ابو شنو مخلين بيه زاهي ما ادري شنو ما ادري جاي. قلنا ما عاد تسمع. وفتحت عيوني بعد ما اقدر افتح. قولي ماي سهلة يوسف، بسيطة، درغام انا اعلمكم. هو هذا التحدي مالتكم؟ اشوفكم جيتوا متحامين، يلا نجيك، لا انت لا تجي، احنا نجي. اوقف اوقف، مو يسبحني، اوقف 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 اوقف. لا بس على وجهه، على وجهه. طيب صب بيده، صب بيده، خليه. شنو جبت؟ اوقف، شنو جبت؟ طيب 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 يغسل. لا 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 تأذي على عيوني، لا تذب عليه. العيوني. لا تذب عليه راح. انا كذا سامح يا الله. لا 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 يتلف، لا يتلف، لا يتلف. كريم هاي مناسبة العيد، مقطع للعيد هذا ما ينزل. راح ننزل العيد. عنده برا وهناك جوا وش اسمه. ايه. ايه مرتبين. اوقف اوقف، انا عارف. لا اوقف، لا لا. يغسل يغسل غسل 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 عوف وانت متى طلعت من الحمام؟ جايز. انت تحب نخلينا نسبح مرة ثانية؟ يلا اخيرا، يستاهلون ولا ما يستاهلون؟ يستاهلون المتابعين. طبعا هذا طلع مو تحدي، هذا طلع مقلب مسوينه يوسف، طبعا بس بسيطة سهلة ان شاء الله. هم يجيكم واحد. طبعا هذا الفيلم او هذا المقطع او هذا المقلب اللي سواه. بس عليك الله، انت تدري؟ لا والله ما ادري، شاهد الله ما ادري بيه ابد نهائيا. كل ما اللي اعرفه بانه تحدي وشغلات، انه اختارينا اختيارات وطلعنا وقلت لازم نصور هنا وصورنا هنا. واول شيء كل عام وانتم بخير، وهذا المقطع للعيد، وكل سنة وانتم طيبين. ان شاء الله نطب من 200,000. وان شاء الله نطب لل 200,000 بجهودكم الطيبة اللي طبعا ما قصرتوا بيها ويانا، ونشكركم ونشكر متابعتكم، ونريد اهم شيء لايكاتكم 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 لايكاتكم. ما في كهرباء. لا تنسون لايكاتكم، اهم شيء لايكاتكم ومتابعتكم لنا. احسن شيء التعليم. ليش بيه خايف؟ على ما يجيك يوم ويجيك ساعة، وعندنا ان شاء الله مقلب يوسف. حضر نفسك يا يوسف. لا عادي، خلينا هيك احلى. يلا في مال. مع الف سلامه. يستاهلون ولا ما يستاهلون؟ لا يستاهلون، كلش يستاهلون.